1000 كيلو تسند فيه. هيا خلاص اللي يجي يسافر ينسحب يا شباب. يسافر يا جماعة. اللي يجي يسافر ينسحب يا شباب. يا جماعة اللي ما بيسافر خلاص. بالله ما تعطيناش اكثر من هيك بالله يا شباب. بالله اللي ماهوش ماشي يتفضل ينزل من الطيارة. ما عنده شيء، ما عنده شيء. اللي ما عنده شيء في الطيارة بالله لو سمحت. يسافر ينسحب يا شباب. كم واحد؟ بس اثنين اقرا. حال عقل حديمة تحمل اكيد. لا لا بس بس اسحب بس. لا يا روما انت تودي بيهم فوق بعض يموتوا طيارة ولا كيف؟ قصدي انت دقيقة وين بترميهم هذوما؟ وين بترميهم؟ وريني وين بترميهم؟ شوف كم نقاله. وين بترميه اصلا؟ وين بترميه؟ ياسر ياسر. وين بترميه جريح ثاني؟ ترى قولي هاي وريني. زي معانا ينزلوا كلهم يركبوا الجرحى. انت اللي تكلمت. لو نشوفوا كيف. قول لهم الجرحى الاولين خلي قاعد معك انا يا شيخ. 13 طيارة يركبوا الجرحى بالكامل. يا حاج نزلوهم ما في شيء. معلش يصبوا هنا شوية يعني يركبوا الجرحى. اهم جرحى صح؟ تمام. كلهم يعرفون الكلام هذا، مش حد غبي عليك كلام. في حالات اخرى.